نشارك معكم واحد ال plan اليوم اللي كنت كنقول واه فوقاش غيكون هذا ال plan، فوقاش غنبقى ندخل حتى انا ونشوف هذا ال plan في الفيديوهات ديالي انايا، فوقاش غتبقى تطلع لي غير 720. انا نوريكم plan دابا. المهم ندخلوا دابا ندخلوا للاستوديو يوتيوب. تسنى تسنى، مالك بحال شتي بحال بغينا ندويو على ال qualité وانت الضبابي. ما عليناش، دابا عندي استوديو يوتيوب هو هذا. المهم la chaîne ديالي هي هذه. ندخلوا للفيديو، اخر فيديو هذا بعدا راه غادي الله يجعل البركه. 135 فيديو انت راجع من شحال هادي، راه ماشي ساهله. ما عليناش ما عليناش. دابا الفيديو الاخراني هو هذا ال review، بحال قلتي ال unboxing ديال الكاميرا. اول سميتو اول فيديو غنصورو بهاد الكاميرا هادي هو هذا، هو هذا. دابا غندخلو، هو هذا الفيديو، غندخلو اليوتيوب بحال غنتفرجو فيه. هو هذا. دابا غنحبسو باش ما صافي نحبسو. عرفتي فين انا باش غنشارك معكم؟ نشارك معكم هاد البلاصة هادي هنا. غنمشيو لل qualité، غنمشيو لل qualité، غنلقاو هنا 4K. واو، شوف شوف شوف، ترى ما يمكنش. واش كتبان لكم شحال مستفانه ديال ال qualité ولا لا؟ ترى ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. حنا غنديرو 4K 4K. دابا راه 360. شوف هذا الويفي ديالنا واش خدام لينا بال 4K ولا لا. ها هو حبس، ما بغاش يطلع لنا. خلينا غير في ال HD، خلينا غير في 1080. معليش معليش، ما بغيتش يطول الفيديو عاوتاني، ما بغيتش يطول الفيديو. عرفتي علاش دخلت تما وضربت ال plan؟ بلاتي صافي، دابا الله بغا يخدم. بغيت نحط واحد ال commentaire اللي هو الى وصل هذا الفيديو هذا مثلا شحال نديرو ليه؟ نديرو 100 like، نديرو 100 like، حيت ما عمر شي فيديو انا ديالي وصل 100 like. الا وصل 100 like غندير لكم unboxing، ماشي unboxing، review او لا المهم مراجعه ولا review ولا test ديال ال drone DJI Mavic 3 Pro. ترى ما يمكنش، راه ما يمكنش. 100 like غنحط لكم، غندير لكم review في الدرون، في الوحش ديال les drones، في ال DJI الوحش، ما كاينش ميني، الوحش كبيره، DJI Mavic 3 Pro. DJI Mavic، عرفتي DJI Mavic. خليني نشوف هذا الفيديو واش غيوصل 100، وديك الساعات نتقاتلوا عليها، تنديروا عليها الله الفيديو في الفيديو الجاي. ما بغيتش نطول عليكم، انا بغيت نحطو غير réel. ان شاء الله في راسكم.